Antidote administered. خلال الحرب العالمية الثانية كان لهتلر رابط غريب بالأجسام الطائرة. وفقا للفورر فإن آراءه حول الإبادة الجماعية والكراهية قد تأثرت بعرق أشقر من المحاربين الآريين الخارقين. بالإضافة إلى ذلك زود هؤلاء البشر الخارقون ألمانيا بالتكنولوجيا المتقدمة التي تشتد الحاجة إليها خلال الحرب العالمية الثانية. عندما صعد هتلر لأول مرة إلى المسرح العالمي بخطابه المفتعل كان يعيد كتابة الأساطير والتاريخ الألماني في شكل من أشكال الدعاية المصممة لزيادة تقدير الذات الألمانية بعد هزيمة ألمانيا في الحرب العالمية الأولى. اعتقد معظم الناس أنه مجنون ولم يأخذه على محمل الجد في البداية، ومع ذلك أعلن هتلر أنه كان عضوا في طائفة يوفو ولديه خط اتصال حصري مع مجموعة قوية من خارج كوكب الأرض. وفقا لهتلر كانت هذه الكائنات الفضائية هي المصدر والقوة وراء أيديولوجيته الألمانية الجديدة التي ولدت من جديد. وأوضح أن التصوف النازي كان نتاج تفانيهم وعبادتهم للكائنات المتلاعبة خارج كوكب الأرض. أعلن العديد من الأعضاء النازيين رفيع المستوى في الدائرة الداخلية لهتلر أنهم تواصلوا أيضا مع الآلهة الإسكندنافية خارج كوكب الأرض. طور علماء هتلر الألمان معرفتهم بالتكنولوجيا متقدمة بفارق كبير عن أي دولة أخرى على وجه الأرض قبل وأثناء الحرب العالمية الثانية. نسبوا نجاحهم إلى المتلاعبة خارج الأرض. كان لدى الباحثين الألمان رادار في عام 1933 عندما لم تقم أي قوة عالمية أخرى بتطويره. طور المهندسون النازيون أجهزة استشعار تعمل بالأشعة تحت الحمراء وماء ثقيل ومحركات نفاثة. بحلول نهاية الحرب كانت الكرات النارية في السماء تضايق طياري الحلفاء وهم يندفعون ويغوصون وينغمسون في صفوف الطائرات الحربية. يلقبهم الطيارون بمقاتلي يفو، لكنهم لم يتمكنوا من تحديد ماهيتهم وكيفية عملهم. اكتشف المهندسون الأمريكيون لاحقا أن علماء الصواريخ الألمان ليس لديهم صواريخ في واحد وفي اثنان فحسب، بل صاروخا آخر A10 على لوحات الرسم الخاصة بهم. يمكن أن يصل A10 إلى ساحل الولايات المتحدة. دخلت صواريخ في اثنان والمقاتلات النفاثة إلى الحرب بعد فوات الأوان لتكون مفيدة. وجد الحلفاء رسومات وخطط تصميم قيد التنفيذ لطائرة طيران دائرية تشبه الصحن. اقترح البعض أن مقاتلات فو ربما كانت نماذج أولية لهذه الطائرة. رأى بعض الشهود طائرة تشبه الصحن الطائر عليها شارة الصليب الحديدي الألماني المزخرفة على الجانبين. أفاد شهود عيان في لندن أنهم رأوا مثل هذه الطائرة تحلق فوق نهر التايمز. أفاد آخرون برؤية واحدة تحلق فوق مدينة نيويورك. ووصف أسر الحرب في ألمانيا نماذج أولية للصحن يصل قطرها إلى 40 قدما في الاختبارات.
مع انتهاء الحرب جعل هتلر علماء يعملون بجهد في محاولة أخيرة لإنشاء سلاح خارق. في نهاية الحرب صارعت القوات الأمريكية والروسية عبر ألمانيا في بحث محموم عن علماء الصواريخ الألمان وأي خطط وتصميمات لآلات الحرب والصواريخ والمركبات الفضائية. ذهب بعض العلماء إلى الروس، وأعاد الأمريكيون 104 منهم إلى الولايات المتحدة. هناك أقامهم الجيش في وأسبيجي في نيو مكسيكو، بينما تكيفوا هم وعائلاتهم مع نمط حياتهم الأمريكي الجديد قبل العودة إلى عملهم. بقي عدد من الألمان في نيو مكسيكو، وانتقل العديد منهم بما في ذلك فيرنر فون براون إلى هنتسفيل ألاباما للعمل في سباق الفضاء. بالطبع كان الحلفاء حريصين على القبض على هتلر وأتباعه في نهاية الحرب. كانوا يخشون أنه قد يختبئ لبعض الوقت فقط ليظهر ويفعل ذلك مرة أخرى. لقد قال في كثير من الأحيان إن المستقبل ملك لرجال الأعمال الخارقين المقيمين في القطب الجنوبي، لأنهم سيعودون إلى سطح الأرض ويحكمون في الرايخ الرابع الذي سيستمر 1000 عام. لا أحد يعرف ماذا حدث لهتلر بعد الحرب. من المفترض أن يكون قد انتحر مرتين من أجل خداع العدو الجماعي، لكن لم يتم العثور على أي دليل يمكن التحقق منه على الإطلاق. قال دوايت أيزنهاور في عام 1952: لم نتمكن من اكتشاف جزء واحد من الأدلة الملموسة على موت هتلر. يعتقد الكثير أن هتلر هرب من برلين. التقى الرئيس رومان بجوزيف ستالين في مؤتمر بوتسدام عام 1945، وسألت رومان ستالين عما إذا كان يعتقد أن هتلر قد مات. كانت إجابة ستالين المكونة من كلمة واحدة: لا. وفقا للنازيين بنى رجال الأرض الخارقين مدينة تحت الأرض في القطب الجنوبي، وكان هتلر هناك تحت حمايتهم. في غضون ذلك خططت الكائنات الفضائية المتلاعبة للتلميح إلى إبادة جماعية ضخمة لكل مجموعة غير آرية على كوكب الأرض. ربما كل ما يحصل لنا حاليا من كوارث طبيعية وأمراض وبائية مثل فيروس كورونا التي أودت بالملايين عبر كل المعمورة هي من إبداع الجنس الآري.